السلام عليكم خوت، تبارك الله عليكم. المهم دخلنا لكم الجديد ديال الكبار وديال الصغار فالدخول المدرسي. الا بغيتو تهلاو في ولادكم والثمن كما ولفتونا. وشوف وهاد الحوايج هادو بالخصوص ديال هاد الوقيته هذا، هانا ها الانظار الاخوان باش تعرفوا السلعة كيفاش عامله. ثوب كولومبيا، ها الخوت، شي حاجة في المستوى. بالنسبة للطايات كيبداو من 10 سنين حتى 18 عام، وهادو الكبار فيهم الكبار وفيهم الصغار الخوت. انا نوريكم الكبار عاوتاني باش تكون عندكم فكرة عليه. انا الثوب ما كيحشمش، السروال ديالو. اللي بغى شي حاجة مرحبا، بالنسبة للكبار وبالنسبة للصغار، و livraison في جميع المدن في المغرب. النمرة ها هي، دخل عيط وقول لي شنو خصك، مرحبا بالجميع.